Yastığım ranzam zincir. Let's go inside. راح نسافر فقط عشان الأكل. احنا عايشين في مسلسل. خدعت ماكدونالدز وكي اف سي وبرجر كينج. باكل من عندهم لما أكون في بلد ما بحب أكلها وأكلها غريب، مثل لما أسافر على الصين. اليوم نحن رايحين على المنبع، المصدر، الموزع، أبطال. المتعة بالصعاب يا أخوان. أضنا. مش كثير ناس بتعرف مدينتهم، ولكن بيعرفوا أكلهم. أبطال خلف الحجر أو أساطير اللحمة ممكن نسميهم. صورة كباب. كباب أضنا. هل شفت ناس بتسافر من دولة لدولة عشان تاكل؟ نسافر كل حوالين تركيا عشان ناكل. اوكي يا اخوان، اليوم يوم مختلف تماما. اليوم احنا راح نجرب تجربة ما جربناها من قبل. قبل ما نبدأ اعطونا لايك واشتركوا في القناة، لانه راح ناكل كثير ورح نتعب. مع كل اكلة في تعب. لكن متعب. اليوم راح نبدأ في اسطنبول. اوكي يا اخوان، اليوم راح نجرب اللحمة عند حسين، واحد من اشهر المطاعم في اسطنبول. مشهور لدرجة كثير ناس يجوا صوروا عنده وحط صورهم في كل مكان بالمحل. أزكى لحمة في اسطنبول، هذا محل. So we're gonna try the meat. هو بقول لك هذا المطعم قديم من زمان، يعني من أيام أبوه، وظلهم generation يعني حتى وصل له 31 سنة فاتح المطعم هذا، وراح نجرب عنده اللحمة الآن. الأكلة هاي كثير شعبية في اسطنبول. هسه راح يحط العجين هون يغطيها بعدين يدخلها جوا. Bizim Konya fırın kebabına özel bir servisle Joe için. اوكي Are you ready? طلع هسه راح يطلع اللحمة من هون. Hadi bismillah. بسم الله. يا عيل طلع شو يطلع هسه مفاجأة. صدمة. يا حرام. طلع كيف برحب فيك باللحمة. You say welcome with the meat, eh? Nice. Seni çağırıyor. حاليا طلعوا مطرها، طلع كيف بنزلها. I am the boss, he said. So hot. Very beautiful. واو. Güvenç Konyalı. Come to Turkey, Very beautiful. İstanbul. لحمة Delicious. لحمة بس بتحكي. Fena, fena. He's a friend with باسل الحاج. Basiraç my friend. His picture all are. عرفتوا باسل متخصص بالاكل وباللحمة. Basel, al Basel. He said, let's send him. تعال هسه بدنا نجربها، نقعد ونجربها. عنده كمان لحمة بعجين زي ما انتم شفتوا فوق، اللحمة بعجين. هذا المطعم مش طبيعي، كله لحمة، اشي مش عادي. اللحمة بتتكلم هون. سبيشال عيران، لازم تطلب عيران عشان مع اللحمة، لأنه بس لحمة وخبز ولبن. الله يعين النباتيين. I just want to eat. I'm sorry. This is yours, I know, but I will try. Look at tonight. هو حاط اسم المطعم على السكينة. So we are the best meat ever here. لا بنعم. تيجي على الإجرين طلع. طلع اللحمة كيف. Thank you for bringing me here. No problem. طلع كيف هسه بجهز الكنافة يا اخوان. لازم بعد الاكل يحط فيش. هي جاهزة. 3D؟ No? 3 to eat? Hazır şu anda. Evet hazır. It's ready. شفتوا الستريت فود هون؟ بعد اللحمة لازم تيجي هون على المحل جنبه مباشرة على طول، في كل انواع الحلا هون، الكنافة وفي شغلة اسمها كاتمر، أول مرة بسمع فيها. كاتمر؟ Katmer. كاتمر. غير هيك بس فيش غير الحلقة هاي، بلح الشام بسموه أعتقد. قاعدين بيعملوا قدامك. أهلا وسهلا. أنا بتعذب على فكرة. وبتدخل على كل مطعم بتلاقي صورة باسل الحاج. انت عارفين شو بيعملوا؟ بحطوا بوظة على الكنافة. انا اول مرة بعرف. انا جديد بهذا العالم. فهمتوا؟ هسه وصلت الكنافة وشفتوا كيف عدوها تحت قدامك بيعملها مع البقلاوة، كل شيء اخضر واحمر. وين الاحمر؟ برتقالي.
Our first time we met, I met Elif 2 years ago in this. 2 years ago. Yes. Now we are making video together. اوكي يا اخوان، هذا اليوم الثاني، واليوم عندنا رحلة في الشوارع في اسطنبول، ولكن اليوم راح نجرب شغلة غريبة. اوكي، يعني ممكن تحكي اسطنبول، تسمع اسطنبول، ما راح يخطر ببالك برجر. هل ممكن واحد يجي اسطنبول يجرب برجر؟ في شغلة اسمها ويت برجر، رايت؟ شغلة غريبة، يعني زي البرجر مبلل او رطب. شايفين المحلات هاي كلها اللي على الكورنر؟ هاي اكيد شفتوها قبل هيك، مرت عليكم، بس هل جربتوها من قبل؟ اوكي يا اخوان، احنا دخلنا عندهم على المحل. هسا السر اسمه ويت برجر لانه بنعمل على بخار المي، فهمت كيف؟ تحت هيك في بخار مي بنعمل، فكميه هائله هيك محطوطه، مع انه البرجر كينج جنبهم بس ما بياكلوا منه، الناس تيجي هون. برجر هيك سريع زي وجبه سريعه هيك، على الطاير وانت ماشي. بقول لك اول مره من 27 سنه المحل هيك فاضي. I always eat like this. See. بقولوا مشهور كثير. I love it. في عندهم الصوص واللحم. الصوص واللحم. ايه اللحم عجل. لحم عجل وصوص هو السر. This is my favorite one. When I come to Taksim, every time. سناك ها؟ Snacks. Tapmedim cevapni bulgaç pek nadan. اوكي يا اخوان، حاليا التجربة راح تكون مختلفة. مطعم ثالث واللي هو الميديا. الميديا هاي بالتركي بتنحكى، ولكن هي بالحقيقة ايش؟ محار البحر. في مطعم من الدخلة هاي مشهور جدا على البحر تماما، ببيع هاي الأكلة، بحطوا فيها رز وصوص. Welcome to the best media restaurant in Istanbul. ما بياخدوا اللحمة من جوا، لا هي نفسها بيطلعوها، بيفتحوها شوي، بقول لك بحطوا فيها الرز والصوص السري تبعهم. فهسه راح نجرب، ولكن ما بياكلوا بالحبة هون، بياكلوا بالكراتين، علبة، كل واحد معه علبة هون لما يجي. اوكي هسه فتحوها يا اخوان زي ما انتم شايفين، طلعوا المحار كيف حاطينه. هسه بتعبي بالسطل السطل من المحار. هاي هيك لازم تلبس وتاخذ هيك السطل وتجرب الاشياء اللي جوا. طلع كم حبة ليمون حاطين. هسه حاليا رح نحط الليمون، نصير نفتح رز ومحار بالداخل، وهذا السطل الفاضي بتحطه هون. جدا سهل. تفتح هيك، تحط الليمون عليها، القطعة الثانية بالطولها. والليمون هو اللي عامل القصة. في واحدة بصوص وواحدة بدون صوص. انصدمت، توسخ الدنيا عندك. 100 حبة فيها. ما شاء الله ما شاء الله. اوكي يا اخوان، حاليا المهم الأكبر، المهمة الصعبة. دائما لما تكون في اسطنبول بتسمع كباب أضنة، كباب أضنة. يا اخوان ايش معنى كباب أضنة؟ في مدينة اسمها أضنة طلع منها هذا الكباب، عاصمة الكباب في العالم. Oh my god. Have you been to Adana? Of course, 4 times. 4 times. 4 times for eating kebab. مش مزح يا اخوان، حجزنا عن جد تكت اليوم وطالعين على أضنة بكرة. كان لازم نروح على مدينة صغيرة بتشبه برشلونة من فوق، والأشياء العجيبة في العالم بتطلع من هون. وكلها غير عن كل أكل العالم. اوكي حان الموعد، راح نجرب أكثر من مطعم، وهذا واحد من المطاعم أذكى كباب في العالم، كباب أضنة. احنا في أضنة نفسها. راح نجرب الستريت فود والمطاعم الفخمة. أضنة Best kebab in the world. Beyzade, we will taste it. I'm so hungry. We just came from airport. وأول استقبال، أول ما يستقبلوك في المطعم بيستقبلوك بسيح كباب. تخيل ليش؟ حجزنا تيكت لهالمدينة، في هذا بيحجز تذكرة للطيران عشان فود. في ناس منهم صديقنا باسل الحاج وباقي اليوتيوبرز متخصصين في الأكل. هاي بداية، هيك نصير أصحاب. كباب في كل مكان، مطاعم. بيستحق ولا لا؟ احكوا لنا تحت في التعليقات. ما بيضلوك تشارك في الكباب. وصلنا مدينة أضنة، عاصمة الكباب في العالم. كباب أضنة، أضنة كباب. إلف حكت لنا عن المطعم هذا. فولو هير انستغرام. She's amazing. في عاصمة الكباب في العالم. Oh my god. I miss this.
اول مره بذوق طعم كباب زي هيك يا رجل. بقول لك هذا اكل شعبي وهذا مشروب شعبي. هذا مطعم فخم، فخلنا نشوف كيف المطاعم اللي بالشارع، يعني مش فخم كثير المطعم. It's worth flying Of here. course, I miss it. Ölümlere gidip geldim. Zulamdaki mahzun resim. Görüşmedim yeşil sol. Alright يا اخوان، هاي المناسبة بعد ما تخلص من الكباب في محل لازم تجرب كباب حلا حليب موز، هيك حياتهم. This is the most famous milk and banana, right? Right? Sugar, milk and banana. مليون واحد واقف ناس بتغني قدام المحل. ذكروني زي كيف عصير الجي في جدة وفي مكة. عرفتوا عصير الجي؟ هذا السعودية بعرفوا. هيك الحياة في أضنا يا اخوان، أكل. 150,000 like. 150,000 لايك يا اخوان. alright يا اخوان، يسعد صباحكم. اليوم يوم مميز. اول ما تبدا الصبح الاكل راح يكون مختلف هون. طبعا شفتوا امبارح كيف الاكل كان كباب وشربنا حليب بموز. اليوم ايش ممكن تفطر؟ وايش المدينه هاي مشهوره بشغله عجيبه جدا، كنافه بقلاوه وتشيز، يجمعهم مع بعض بيطلعوا ايش؟ شغله اسمها بورك. كنت اناديها بورك انا، بس قالوا لي لا اسمها بورك. وايو بيحكي عربي. هذا افضل بريك في عضلة كله. طلع كيف يا حرام، يا الهي كيف بتمط زي الكنافه، عن جد كنافه. تخيلوه يعني هيك فطورهم كل يوم الصبح. تخيلوا عندهم فطور زي هيك. بقول لك هذا المميز. هي موجوده في كل مدينه، مش مشهوره كثير في أضنا، ولكن في أضنا ضافوا عليها شغلات خلوها مشهوره. في منها باللحمه، في بالتشيز، في اكثر من نوع. ان شاء الله تكونوا جاهزين. انتم احكوا لنا تحت بالتعليقات ايش افضل اكله الى الان من اول ما بدانا هذا الفيديو، واشتركوا بالقناه لو سمحتوا. ممكن هذا الفيديو يضرب، ما بتعرف. واو، طلع 3 انواع، جاب لنا 3 انواع. ثانك يو. 3 كايند. هذا التشيز هو الاوريجينال، وهذا مع اللحمه باسترما. هاي بحط لك اياها هيك على جنب. It's a very delicious with turşu. اوكي هسه رح نبدا ناكل. اول واحد طلعوا كيف تمط يا اخوان. يا الهي انا شو بدي اعمل معها؟ شو بدي اعمل معها بس احكوا لي. بسم الله الرحمن الرحيم. كنافه والله. تاكل كنافه قاعد. طبقات فيها. هاي لازم شاي معها، لازم شاي. واو يا اخوان، مدينة أضنا قاعدين نكتشف فيها أكثر. درجة الحرارة هون جدا عالية، لازم كل ساعة تغير على فكرة. أنا لابس شتوي لأنه ملابسي كلها بالغسيل، فرحت على زارا أو برشكا بعرف، اشترينا بعض التيشيرتات لأنه جد حر كثير يا اخوان. أعلى من الكويت، فوق ال50 توصل. هون مدينة أضنا شايفين إنه هم يعني أفضل مدينة في تركيا، وإنه مدينتهم أول مدينة. It's funny because يعني لأنه مفتاح المدينة 01 فبيعتقدوا انه هم افضل مدينة تركية. يعني عندهم فخر دائما، عندهم مقولة حتى انه we are the man of God. 01 حاطينها في كل مكان، حتى في الشارع. 01 أضنا. 01 أضنا. 01 Adana. We are number 1. We are number 1, of course, and Plaka code. This is the Plaka code. Also, we are from Adana, man of the God, mean Adanalıyık, Allah'ın adamıyık. They said like that. وطريقة سواقتهم أعتقد إنه الناس بتسوق بعصبية فقط في المدن الحارة. أنا اكتشفت هاي الطريقة هسه اليوم. يعني هون لازم، امبارح عملنا حادث، واحد خبط لي سيارتي وأنا مستأجرها. أول ما استأجرنا السيارة قالنا في واحد راح يخبط لكم السيارة. بجنون بسوقوا، ممكن بسبب درجات الحرارة. هسه حاليا خلينا نغير، نلبس تي شيرت. الله الله، yeşil kapı gel. هم دخلونا على داخل المطبخ. هون بيعملوا كباب أضنا يا اخوان، الاشهر في العالم، في كل مطبخ موجود. فيوميا بناكله. هاي المرة الثانية، كل يوم مطعم. بس بقول لك دائما الاكل المطاعم الشعبية افضل من المطاعم الفخمة. شفتوا بباكستان اكل الشوارع كيف نختلف. يطيب كويس.
alright هسه حاليا يا اخوان وصل كباب أضنا. طبعا ناس نفرجيكم ردة فعلنا كل يوم قاعدين نصور. حاليا راح نجربه ونشوف هل المحلات الشعبية دائما افضل من المحلات الفخمة يعني، فهمتوا كيف؟ عشان هيك كيف؟ بس ايش اسمه هذا الخبز؟ بيدا أضنا بيدا يكمك. هو كمان السر في الخبز يا اخوان، لعبة بيلعب لعب يعني. هاي لحمة ايش؟ لحمة ذكر الغنم. خروف ذكر ذكر الخروف، هون السر يا اخوان. أين ضبط كويس يا الله. إلى الشهر مشروب شعبي ها؟ إن شاء الله. مي جزر مي جزر أسود. إيه مي جزر اسود عينا. حامض شوي. إيه شوي حامض إيه. بحبوه زي التوت، انا فكرته توت. بقول هذا عصير زي العيران، إيه بساعد الهضم. بسم الله. وينه؟ هذا محل له 20 سنة صح؟ هي هاي المحلات العتيقة اللي زي هيك بتكون شعبية، النكهة ما بتلاقيها بأي محل ثاني. فكل تفاصيل المحلات رح تلاقوها في الديسكربشن. هذول الناس قاعدين بيعزمونا كل ما نروح مكان. وجهتنا الأخيرة في أضنا هذا المحل. قبل ما نطلع على مدينة غازي عنتاب تعرفنا على ابن صاحب المطعم. شايفين هذا المحل كبرغة معناها ضلع الغنمة. هذا أكبر مطعم بشوفه مشهور كبرغة يا اخوان. هو دائما بصنع محتوى عن اللحم، فاجى في وقته قال لنا دقيقة شوي انا راح افرجيكم شغلة مهمة هسه. اللحمة عشان يعملها كباب وبيعملوا كل اشي، اوصال كل اشي من الضلع هذا. هسه راح يحط فيها السيخ. راح يحطها في السيخ. كمعلم والله هذا اكبر سيخ. هي انا كنت امزح، انا حكيت له بدي سيخ كباب كبير زي اللي بتعمله عادي في المطعم، ولكن صدمني بهذا. هذا عن جد اكبر سيخ كباب في العالم بشوفه. راح يحطوها على الفحم، فبدنا نشوف هسه كيف راح يطبخوها. طبعا تاكدت اكيد انه ما في شيء راح ينرمى يا اخوان من الاكل هذا قبل ما نعملها. يس اعتقد قررنا نجهز. كل المطعم راح ياكل مش بس احنا. طلعوا هاي اول قطعة. خبراء باللحمة. so الحمد لله اكلنا كثير كويس وبجيت لعنا جو غالي. وهيك انتهينا من مدينة أضنا. برأيكم كيف راح تكون مدينة غازي عنتاب اللي بيحكوا أقوى من أضنا بكثير؟ الحلقة القادمة راح نعرف. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس.